السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول المستطيل X وعرض المستطيل Y. يعني عندنا هنا في مستطيل كما نرى أمامنا. طبعا هنا عندك الطول هو رمز له بالإكس والعرض رمز له بالواي. المطلوب إيجاد الإكس والواي، وعطيلي معطيات أخرى. عطيلي المحيط للمستطيل 22 سنتيمتر، واعطيلي مساحة المستطيل 24 سنتيمتر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. في حقيقة الأمر هذه المسألة بتتحل بالطريقة التقليدية، طريقة المعادلات عادي، وطريقة بالحل الحساب الذهني مش هتاخد غير ثواني بسيطة جدا تقدر تعرف الحل مباشرة. تابعني من أول فيديو عشان تعرف ازاي ان احنا نتعامل مع نوعية هذه المسائل في إيجادها بالحساب الذهني السريع. نبدأ الفكرة بالطريقة التقليدية في البداية. الطريقة التقليدية ان احنا عندنا طبعا من المعطيات بتاعتنا المحيط بيساوي 22. وايه محيط المستطيل؟ محيط المستطيل عبارة عن الطول زائد العرض، الكل نضربه في 2. يعني احنا ممكن نقول نصف المحيط. نصف المحيط بيساوي ايه؟ نصف المحيط بيساوي هنا الطول زائد العرض مباشرة كده. الطول زائد العرض اللي هو اكس زائد الواي. طيب نص المحيط يعني نقسم ال 22 على الاتنين، يبقى إذا كام الناتج؟ 11. يبقى هنا 11 بتساوي إكس زائد الواي. أنا ممكن هنا أجيب منها الواي بتساوي هنا 11 ناقص الإكس، وهطلع دي معادلة إيه؟ رقم 1. ونحن نعلم إن مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض، يعني إكس واي. طب ما تعوض عن قيمة واي هنا باللي انت جبتها، القيمة اللي موجودة اللي معانا دي. يبقى بالتالي هنا ال A دي هتساوي اللي هي المساحة. مساحة مين؟ مساحة المستطيل طبعا بتساوي الإكس مضروبة في الواي، عبارة عن 11 ناقص الإكس. فبالتالي هنا المساحة دي بتساوي إكس في 11، يعني 11 إكس ناقص إكس تربيع. يعني ممكن إن احنا نكتبها بالصورة التالية: إكس تربيع ناقص 11 إكس زائد ال24 بتساوي هنا الصفر. وبالتالي هنبتدي إن احنا نعمل عملية هنا إيه؟ التحليل لهذه المعادلة. فهيكون معاك الإكس طبعا هنا الناتج 24، يبقى هي وهنا سالب وهنا موجب، يبقى هنا هيكون في إشارتين، هنا إكس طبعا وهنا الإشارتين هيكونوا هنا بالسالب. فهيكون معاك إكس ناقص التمانية، وهنا التلاتة. 3 في 8 ب24، وسالب في سالب بموجب. يبقى هنا ولو جينا إن احنا سالب 8 وسالب 3 يبقى سالب 11، يبقى كده مظبوط تمام. يبقى هنا صفر عادي. يبقى إكس بالتالي هيكون معانا ان الاكس ناقص التمانية دي هتساوي معانا هنا الصفر. فبالتالي الاكس دي بتساوي التمانية، اكس بتساوي 8. وهنا بالتالي الاكس ناقص 3 بتساوي الصفر، يبقى الاكس دي بتساوي التلاتة. طب هتقول لي هنا اكس دي 3 ودي 8، يبقى ناخد هناخد الأكبر، لأن هو حدد لي في المسألة من بداية قال لك إيه؟ الطول. هنا الطول في المسألة هنا الطول المستطيل إكس وعرض المستطيل واي، وعلى الرسمة كاتب لك إن ده الصغير هنا العرض هنا. فبالتالي هنا ده إكس التمانية اللي إحنا هنبتدي إن إحنا ناخدها. لو جينا إن إحنا نقول معانا هنا الواي قيمتها بقى، نوجد قيمة الواي بتساوي ايه من المعادلة بتاعتنا اللي كانت بتساوي المعادلة الأولى اللي هي 11 ناقص التمانية هيساوي 3. يعني إذا الواي هتساوي هنا 3. طب ولو جينا إن احنا ناخد الواي هنا بنفس الشيء هنقول 11 ناقص التلاتة، يعني الواي هتساوي هنا التمانية. طيب ايه بقى موضوع الحساب الذهني السريع اللي انت قلت لنا عليه ان احنا ممكن نتعلم ان احنا نوجده بسرعة؟ الحساب الذهني السريع اللي احنا ممكن نوجد العددين دول بسرعة، ان احنا اول حاجة نصف المحيط ده نقسم ده على الاتنين يبقى 11. نصف المحيط معانا ب11 مفيش اي مشكلة تمام. طب المساحة دي اللي هتفيدني بقى ازاي؟ المساحة انت عندك الرقم بتاعها كام؟ 24.
طب ال24 دي العوامل بتاعتها كام؟ هنا 1 وعندك هنا 2 وعندك هنا 3 وعندنا كمان ال4 وعندنا كمان ال6 وعندنا ال12 وعندنا ال24 نفسها. طيب لو جينا ان احنا نشوف كده الواحد هيستبعد مع ال24 جمعتهم الواحد وال24 هيدينا كام؟ هيدينا 25 وطبعا المحيط هنا ب11 يبقى بالتالي مش هنستخدمه ما ينفعش. طب والاتنين وال24 لو جينا ان احنا نجمعهم هيدونا 14 وانت المفروض تكون ايه معاك 11. فبالتالي التلاتة، طب التلاتة نقول وكان في مفروض في عدد تاني احنا نسيناه التمانية لأن 3 في 8 ب24. التلاتة والتمانية هنا لو جينا إن احنا نقول التلاتة والتمانية هيبقوا معانا ولا مش معانا؟ لأ معانا. تعالى إن احنا نجمعهم كده التلاتة والتمانية اجمعهم هيكون الناتج كام؟ 11 زي يبقى ده نص المحيط 11. الأربعة والستة هيستبعد تماما لأن مجموعهم 10. فبالتالي إذا أنت قدرت تعرف واللي الكبير هيكون إكس يبقى هنا دي 8 وهنا هتكون إيه؟ واي هتكون هنا 3. وقدرنا إن احنا نوجدها بالحساب الذهني بسرعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.